ما القوة التي رددها الرجل بين الناس؟ توت توت أنه عثر مبلغ من المال. توت توت كيف وصلت السرة إلى الرجل الأمين وماذا فعل بها؟ توت توت كان يعمل تحت الغداء وشفت أنها السرة تتعجب بمنظرها وماذا فعل بها؟ أخذها فأخذها ليعرف صاحبها. توت توت ما أسف ضياع السر على التاج. توت توت حزن الرجل حزنا شديدا ويأس من عادة المال وأصابه بالهم والمرض. توت توت لماذا خليفة منصور أعطى التاج؟ توت توت لما فرح التاج. علي صوت. توت توت لأن ملاه رجع إليه. توت توت لماذا ذهب التاج المسرور؟ لأن المسرور اعتاصر بها 100 دينار. توت توت مما تعجب الناس من سماع القصة. توت توت تعجب الناس من سماع القصة من ذكاء المنصور فصحى. توت توت من أين تتجه وأين ذهب؟ توت توت من عدن إلى بغداد. توت توت ما معنى كلمة قائد؟ توت توت معنى كلمة اسم توت. توت توت معنى